ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيلم النهارده عن طفل مناعته ضعيفة من صغره. الأم خايفة عليه من التلوث، فكانت بتحطه جوه فقاعة. بطلنا جيمي أول ما اتولد جاله مرض في نظام جهازه المناعي، فما كانش يقدر يختلط بأي حاجة في العالم الخارجي، وهو كان عايش في غرفة التعقيم في مستشفى من صغره لحد لما وصل وبقى عمره 4 سنين. المستشفى سمحت له يخرج، بس بعد ما والدته رجعته البيت كانت خايفة برضه يجيله مرض ويموت بسرعة، فعملت له غرفة بلاستيك، وزي ما الفيلم بيقول غرفة فقاعة في البيت، لدرجة إن حتى لو الأم كانت عايزة تلمسه تستخدم القفازات البلاستيك. وأكله كمان كان محدد بصرامة، البسكويت اللي أمه كل يوم بتعمله له. حتى ما كانش بيتفرج إلا على برنامج واحد بس على التلفزيون، لدرجة إن جيمي كان مفكر إن التلفزيون بقناة واحدة بس جيمي كان متفتح جدا، وما كانش شايف إن الحياة في غرفته دي وحشة، والضحكة دايما كانت مرسومة على وشه. بيكون فرحان جدا طالما أبوه وأمه بيجوله كل يوم. بس تصرفات جيمي دي لفتت انتباه الأولاد اللي ساكنين بالقرب منهم، كانوا شايفينه شبح لأنه ال24 ساعة قاعد في غرفته. فعادة تلاقيهم لابسين أكياس بلاستيك وجايين يتريقوا عليه، فلقوا الأم جت ورشت عليهم مية بقوة وهربوا. والوقت بيعدي وجيمي بيكبر. النهاردة كان عيد ميلاده ال18، وقت بلوغه يعني. بس الأب ما جابلوش عربية هدية، إنما جابله جيتار. بس جيمي كان حبيبها برضه، وبيقعد يعزف ويلعب كل يوم لحد ما جه يوران جديد ومعاهم بنت حلوة. بيانكا في الحقيقة أمورة جدا، بيضة وملامحها حلو، ساعات بتغسل العربية تحت. جيمي كان بيمسح الشباك وقتها، وكان حابب شكلها جدا. في نفس الوقت بيانكا كمان خدت بالها من جيمي. كل بيقول ان جيمي شبح ومش طبيعي، ما خرجش من البيت لسنوات، وكل ما يتكلموا كل ما الفضول يمسكها. فطلعت تزوره هي بقى في اليوم ده، واول ما دخلت لقت ماسورة ضخمة جاية من الدور التاني للاول. جيمي كان بينزل في الماسورة ديت من الدور التاني لتحت. بيانكا ما استغربتش من الماسورة خالص، انما نطت من فوقها وطلعت الدور التاني. ودي كانت اول مرة جيمي قابل فيها بنت غير والدته. جيمي كان متحمس جدا وعمال يتكلم معاها بلا توقف، لدرجة انه كان عايز يعزف لها بالجيتار عشان يوريها مهاراته. بساطة ونقاء جيمي لفت انتباهها، فجت تاني يوم تزوره. بقوا اصحاب واحدة واحدة، كانوا بيعزفوا مع بعض وبيحطوا كريم لبعض، وكمان جابت الجيران يلعبوا مع بعض لعبة التنكر. جيمي عمره ما جرب الاجواء الحماسية دي من صغره ابدا، والوقت ما بينهم بيكتر مع الوقت. امه عايزة توقف تطور علاقتهم ده، فكانت دايما بتتحجج وبيانكا هنا وتيجي تقص وتراقبهم، لدرجة ان الارض بقت بتلمع. بيانكا ملقتش فرصة انها تكون معاه لوحدهم، بس بيانكا ذكية جابت ازازتين خمرة لانها كانت عايزة تتكلم مع جيمي عن كل اللي في قلبها، حتى انها دخلت ماسورة غرفته عشان تخش له. بس هو عارف انها لو دخلت هيموت على طول من اي فيروسات هتجيبها، فجيمي مفتحش الباب في الاخر برضه علشان حياته. ومن هنا صداقتهم وقفت، حتى انها كمان بقى عندها حبيب تاني وجابته علشان تعرفه عليه. وقتها قالت له انهم حبايب وهيتجوزوا قريب كمان، وقالت له لو تقدر تخرج وتاخدني هنفصل عنه حالا. بس جيمي متجرأش يخرج برضه، واضطر انه يشوفها وهي ماشيه معاه. وقبل ما تسيب المنطقه بيوم جات له واهدته هديه وداع، وقالت له على عنوان زفافها ناحيه شلالات نياجرا، وبتتمنى انه يشرب خمره ساعتها ويفرح. ومشيت. جيمي فتح الهديه بعد ما مشيت لقاها باللورة مكتوب عليها بحبك. جيمي فهم حبه ليها، فما قدرش يمسك نفسه وبدأ يتحرك علشان يقدر يتمسك بحبه. فعمل لنفسه فقاعة صغيرة ونزل يتدحرج لتحت، وجري كمان للمحطة علشان يركب عربية لنياجرا. هنا بقى جيمي نسي انه مجابش فلوس وهو جاي يشتري التذكرة. البياع قال له ممكن تروح مشي، امشي من 80 ل 100 يورو وهتوصل. جيمي مش فاهم حاجة في المجتمع، مشي وكله احباط، عايز يوصل لهناك. وهو ماشي جات عربية ما خدتش بالها من جيمي وخبطته. لحسن الحظ ان الفقاعة سميكة ومحصلهاش حاجة. ركاب الباص شافوه فصعب عليهم، فركبوه في الباص معاهم وقالوا له كمان هنوصلك مكان ما انت عايز. بعدها جيمي لقاهم مجانين وعندهم دين غريب وعاوزين يدخلوه دينهم، وكل اللي في دماغ جيمي انه كان عاوز بيانكا وما كانش مهتم بإلههم نهائي. قلبوا وشهم عليه ورموه، فلازم يكمل مشي لحد اما لقى موتوسيكل صاحبه بيصلحه. ولما جيمي قال له على قصته الراجل اتأثر بيه جدا، لانه بيدور على الحب في حياته. بس فتح قميصه وجيمي شاف وشم البنت حلوة. قال له دي حبيبتي اللي كنت بلاحقها طول عمري. بس اخوه خطفها منه، وانه كان عمال يدور عليهم لسنين بس ملقاهمش. وعلى كده اخده لنياجرا، وكان ماشي بسرعة جدا. وفي نص الطريق الراجل اكتشف مشكلة ان ما معهمش فلوس كفاية للبنزين، فاخد جيمي المكان قمار علشان يكسب فلوس ويكمل. بس خسروا فلوسهم كلها. بس مدمن القمار ده مخططش انه يمشي، وزفاف بيانكا بيقرب، مفيش حل، فاضطر انه يعمل عربية لنفسه. في الوقت دوت والديه اكتشفوا انه مش موجود في البيت، فاخدوا العربية وانطلقوا. وبعد ما سألوا عامل التذاكر كملوا طريقهم. واخيرا تاني يوم بالليل لقوه هو راكب عربيته نص الليل وبيجتهد عشان يوصل.
الأم اتعصبت فلفت العربية علشان يمنعوه، بس هيخبطوا فيه فرموا جيمي على القطر. وكمان كان في ناس غريبة جدا طلعوا من السيرك، البوس بتاعهم كان بيخلي الفرقة كلها تخضع له بالعصاية دي. لقى الولد ده شكله حلو فعايز يضمه لفرقته، بس كل اللي في دماغه هو انه يلحق بيانكا فما كانش مهتم، فقال يجبره بالضرب. بس لقى ان بدلته قوية جدا فاتخبط فيه في الاخر وطار. وجيمي يكمل طريقه بقى. فرقة السيرك هربت وجت قالت له انت اللي حررتنا فهنكون معاك دايما، بس جيمي مش هيقدر يمشي معاهم فلف وكمل طريقه. بس لحقوه برضه. والديه بقى لقوا زعيم السيرك ده وسألوه جيمي مشي منين، فلحقوه. وهنا المؤمنين راحوا لاجتماعهم. الراهب طلع حجر مكتوب عليه ان الراجل اللي لابس فقاعة هو منقذ العالم. الناس اللي شافوه في الباص افتكروه فرجعوا بالعربية علشان ياخدوه. والصدفة قابلوا الراجل بتاع الموتوسيكل وسألوه. الراجل ده مزاجه مش رايق عادة، فزعق في وشهم وطلع سكينة كمان عشان يخوفهم، بس هما هيسكتوا كسروا له الموتوسيكل. بعدها مشيوا، بس هو الراجل هيسكت فنادى اصحابه ولحقوا بالباص بتاعهم. وجيمي السبب في كل ده، وهو قلقان هنا على فلوس الرحلة لأن التاكسي قاله إن من هنا لنياجرا ب500 دولار مفيش حل. فدخل البار عشان يكسب فلوس. البار كان عامل مسابقة والجايزة 500 دولار. جيمي مفكرش واشترك على طول، فدخل مع بنتين في مسابقة التين وأخيرا فاز بالجايزة. ولسه رايح ياخد التاكسي لقى مؤمنين قدامه، أخدوه الباص علشان يعملوا له مراسم ترحيب. مهرجي السيرك كمان شافوه. بعدها قابلوا العم تاني وبدأت الحرب بين التلات جوانب. جيمي مش عايز يتدخل ما بينهم فجري للتاكس. جيمي اتكلم مع السواق عن اللي في قلبه. العجوز قاله انه كان بيحب واحدة برضه بس هربت مع اخوه الصغير في الاخر. جيمي اول ما سمع كده قال له اسكت، خايف لا يقابل واحد مجنون زي سواق موتوسيكل تاني. تاني يوم الصبح جيمي لقى العجوز مش بيتكلم فجرب انه يتكلم معاه. قعد يتكلم كتير وبرضه مردش عليه، ولما لمسه عرف انه برد على الاخر ومات والعربية هتتخبط وهيموت. ففكر بسرعة وهرب في الاخر. وفي الوقت دوت لقى نفسه ملاحق منهم تاني وخلاص هيتمسك. جه اخو العجوز بطيارة فجأة علشان يحقق أمنية اخوه بداله. وعلى كده جيمي ركب الطيارة للكنيسة، وقبل ما بيانكا تقول كلمات القسم بدأ يعترف لها بحبه. وفي الآخر مهتمش بالخطر وقطع لبسه وبسها. وهنا كل حاجة خلصت. جيمي مات. لا في الحقيقة هو أغمى عليه بس. بعدها والديه جم قالوا له الحقيقة إن مرضه اتعالج من وهو عنده 4 سنين، وأمه فضلت جنبه وقالت له إنه مش لازم يقعد في غرفته. وفي الآخر جيمي وبيانكا مشوا مع بعض وعاشوا بسعادة. والفيلم خلص هنا. القصة دي عايزة تقول لنا إن دلع الآباء والأمهات لأطفالهم زيادة مش حاجة كويسة. لازم يكون للطفل مساحة خاصة بيه علشان يلاقي الحياة اللي بتنتمي له. لو حبيتوا الفيلم حطوا لايك واشترك في القناة علشان تشوف كل جديد. مع السلامة.